العلاقات اليوم ما كتمشيش بالنية الزوينة بوحدها، فالرجل اللي داخل بعقلية التضحية الزايدة وكيطلب الرضا بأي ثمن وكيظن أن المرأة غادي تحترمه حيت هو طيب، فهو غلط في الفهم. فالمرأة بالطبيعة ديالها كتنجذب للقوة النفسية والثقة والاستقرار، وماشي للرجل اللي كيضيع راسو باش يرضيها. فهاد الشيء ماشي حقد ولا تخطيط منها، إنما هو اختيار فطري. فالرجل لطيف بزاف اللي ما عندوش حدود كيطيح من عينيها مع الوقت، حتى إلا كانت في البداية مرتاحة معاه. فالمرأة ما عندها حتى شي التزام تحمي سذاجة العقل، فالمسؤولية كاملة عليه، هو يفهم اللعبة ويبني قيمته وحياته وأهدافه قبل ما يدخل أي علاقة. إلا دخل محتاج غادي تستغل، وإلا دخل واعر وقاصح نفسانيا غادي تحترم. فالخلاصة، طبيعة المرأة ما كترحمش الجاهل العاطفي.